قديش الساعة يابا؟ الساعة 5:15. اوف، شو 5:15؟ الدنيا معتمة. بدك اطلع. حبيبي الساعة 8:15. حبيبي ليك ساعتي ما بتخلط، بعدين ساعتي شغالة على النبض. لك حبيبي طب الساعة هون 8:15 والدنيا معتمة، بتعتم الساعة 5:15؟ لا يعني ايه، شو المغزى؟ اخي يعني معناتها يا اما النبض عندك فيه مشكلة، ايه، يا اما الساعة. تجيب سيرة النبض يرضى عليك. الساعة مو 5:15. ما تجيب سيرة النبض. بس الساعة مو 5:15. ساعة مصلحة. طيب يعني بس انه اللي بدك اياه بيصير. بس النبض ما تجيب لي سيرته يرضى لي عليك، كل شيء بيوقف النبض. خلص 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 خلص، معناتها الساعة خربانة بدها تصليح. الساعة بدها اصلاح. يعني خربانة؟ لا مو خربانة. ألف. بس بدها يعني بدك طول بالك. ساعتك انت موافق انه بدها تصليح؟ أه؟ في حدا بيصلح شغلة مو خربانة؟ لا. ايه عرفت؟ معناتها اخي قمنا من هالسيرة هلا، شو عندك بكره؟ اخي شو قمنا من السيرة؟ الساعة خربانة. شلشني رسمي انت. بدها اصلاح الشغلة. وما حدا بيصلح شغلة مو خربانة. اخي بنصلح بس ما يوقف النبض. يعني المشكلة مو بالنبض. لا اكيد ما في مشكلة بالنبض. ان شاء الله ان شاء الله. اخي انا بعمل شو ما بدك بالساعة، شو بدك؟ غير لك العدادات اللي بقلبها، بنغير هدول. ايه تمام، بدها اصلاح الشغلة. اخي بنصلح. أه؟ بس برجع باكد لك على اهمية النبض ما يوقف. ايه بس خربانة. مو كثير يا عمي. شغل طيب حدا بيصلح شغلة مو خربانة؟ طب اخي تعال بيناتنا. من اصلحها. يعني نعمل اصلاح. بس شوي. يعني تصير الساعة 6:15؟ احسن ما تضل 5:15. ايه خلص ما في مشكلة، مثل ما بدك. شوي شوي يعني. انا ما رح اتدخل. كل كم يوم بقرب دقيقتين ثلاثة، دقيقتين ثلاثة هيك، عرفت؟ بس ما بوعدك نصل ل 8:15. هلا لا، انت لما توصل 8:15 بتكون صارت الساعة 10:15. معناتها خلص مالي اكل هم شيء، اخي بنصلحها. ايه صلحها. دقيقة دقيقة.